ضرب علينا هون، كان في هون 3 تصاوبوا بهاي الضربة. هون ما في غير المدنيين، عائلة بأكملها كانت تحت، الله نجاهم. الله أكبر عليه، شو بدنا نقول غير هيك؟ هاي اليوم خامس غارة على مدينة الرستن، من الصبح لهلا خامس غارة. عم يقتلنا عنا، ما عم نقتل حدا غير عم نقتل هالشعب العزل اللي ميتين ما معهم ياكلوا، عم نضربهم. الله أكبر عليه.